تحقيق او التعادل السلبي امام موريتانيا 0-0. وليد، تقييمك لهذا الماتش هذا ضد موريتانيا؟ ايوا ما نقولش نكونوا فرحانين، surtout la première mi-temps. لعبنا واحد ال rythme في première mi-temps اللي ناقص، ما طلعناش rythme، خليناهم طحنا في piège ديالهم اللي كانوا باغيين. الفراقي غيستناونا، غيضيعوا الوقت. خصنا نعرفوا نجبروا la solution باش نقتلوا الماتش من les petites occasions اللي كيجونا. اليوم ما لعبناش في المستوى ديالنا باش نقولوا الصراحه. نعم وليد، كيف قلتي، اكيد المنتخبات كلها كتسنانا من بعد الانجاز الباهر ديال كاس العالم، ولقينا بعض ماشي على الكاس. بعض الصعوبات مع الفرق، المنتخبات اللي كيلعبوا في la ملي كتلعب في الدار ديما عندك les équipes، c'est normal، وكيلعبوا باش يجيبوا التعادل ولا الرباح ديالهم في les contre-attaques. حنا خصنا نجبروا les connexions. كان بزاف دراري جدادين، بن سيغير، ابراهيم، قلناها باش يولفوا مع حكيم، مع l'attaquant رحيمي. اليوم دخل كان مزيان حتى هو، كان باغي.